رجع حنا وصلنا كيبالي ناشنال بارك، من آخر المساحات المسطحة في العالم اللي فيها مسطحات أرضية ومسطحات جبلية. أوكي، ميكس على ارتفاع 1590 متر فوق مستوى سطح البحر، وأدنى شيء يوصل 1100. هذا الشيء يخليه إيش؟ يخلي فيه أنواع كثير من الحيوانات، لأنه اختلاف التضاريس فيها، واختلاف التضاريس شيء جدا نادر في العالم الآن. ليش تعتبر غاندا وبالأخص كيبالي ناشنال بارك مكان مرة مشهور للسياحة؟ ليش؟ لأنه فيها مقدمات من رتبة الثدييات اللي هي يسمونها برايميتس، أشهرها الشمبانزي، عشان كذا احنا هنا بنشوف شمبانزي 98. أوكي، الحمض النووي طبعا وأعلى من الغوريلا، فبيقول لك إنه 98.6 قريب للبشر من طبعا الشمبانزي. عدد العوائل اللي هنا 13 عائلة أو 13 كوميونيتي. الكوميونيتي هذولي يتقسمون إلى عوائل عاد. ترى فيها 375 نوع من الطيور. Any question now? No. No question. Let's So enjoy now it. we can go to the forest. All right, let's go. Yeah. تذكر إنك أنت مو بلحالك في الغابة، لا تخاف. مرة حاس نفسي في غابات الأمازون، يا روقان. في أشجار هنا فوق عمر 200 سنة، وتوصل إلى 55 متر ارتفاع. Yes. ألفن أصلا جهز السلاح حقه. في شيء يمكن شوي مقرف للبعض لكن علم. خلنا نوريكم إياه. وش تتوقعون هذا لما تشوفون؟ طبعا هذه اللي انت شايفينها هنا فروتس عادية. وين كانت هذه؟ الفيل ياكلها كاملة زي كذا. طيب بعدين ياكل اللي جوا ويطلع هذه الحبوب اللي فيها. هذه الحبوب اللي انت شايفينها هذا فضلات الفيل. أعزكم الله. What's the number of this tree? Number 16. كل واحدة لها رقم. قبل كم سنة كان نسبة انك تشوف الشمبانزي 20%، لكن فضل الله ثم فضل الرينجرز هذولي صارت إلى 90%. اللي قد يتابع كل يوم يمشي وراه، وذاك ينحاش منه ويدخل الغابة ويطلع ويدخل الغابة ويكرون الموضوع. لأن الشمبانزي يشوف يقول ها يا أخي ما يشكل عليه خطر. أوكي، وسيلة تواصل بين الشمبانزي وبعضهم عشان يعرفون إذا في أحد في شمبانزي ثاني أو لا. وش يسوون؟ And then listen. ما في أحد. ليش إحنا الحين كبشر بدينا نعرف طريقة الشمبانزي؟ في واحدة اسمها جين قوديل، تشوفونها كلكم في الانستغرام. جين قوديل جت من استراليا معها دفتر وقلم منظار، لا هي بعالمة ولا هي طبيبة ولا شيء، لكن حبت انه تشوف الشمبانزي تعرف عليهم اكثر. فدرستهم كانوا في كثير يضحكون عليها انه ايش تسوين انت ما تعرفين ما ادري ايش. طبعا هي جت في عام 1960 لان اثبتت انه لا انا اقدر. فضل الله ثم لها يعود الى تواصلنا مع الشمبانزي هالايام. شكرا جين قوديل. This is a really exciting moment for me. Here is Wunda, and she nearly died, but thanks to Rebecca, she came back from the dead. ذكرون هذه اللي يفضل ياكلها الفيل. لقيت واحدة اوه smells good. هذه اللي كانت طالعة من فضلات juicy. Yes, juicy and sweet. هذا شيء مرة غريب سبحان الله. الشمبانزي
يبني عش يوميا عشان ينام فيه، ولا ينام في نفس العش مرة ثانية. سبحان الله. وهذا واضح انه قديم يعني. الشمبانزي الذكر ما ينام مع الأنثى في نفس السرير حتى لو عنده عيال منها. شفت سوالي قبل شوي؟ رمى على العصا. وخر عني إن كنا قريبين من بعض. So this is the alpha male. He is a community leader. هذا اللي مسؤول عن القبيلة كلها. عمره 30 سنة. سبحان الله. عشان كذا كان مروق. هذه معلومة من الأخير. أوكي، الأنثى مرة ذكية. في اليوم واحد تشوف يمكن 30 ذكر، تروح تتفرج عليهم، تعرف، تشوف، تختار أقوى واحد فيهم. أوكي اختارته خلاص، تروح تاخذه وتصد فيه. يقعدون بعيد مرة يعني يجامعون لين تحس إنها حامل. إذا حست إنها حامل ذيك الساعة تطلع هي وياه، يرجعون إلى الجروب كامل. لما يرجعون الجروب كامل جامع أغلب الذكور. ليش؟ عشان الناس تحس إنه هذا ولدي أنا، فيحمونه. الأبو صدقي عارف نفسه، ما خاف. سبحان الله. شوف الذكاء. سبحان الله. واو. منه مرة. تكاك شوف هذا خايف فوق. I want to say thank you so much for all this, and thank you for protecting these amazing animals. Thank you so Appreciate much. it. That's good. Thank you. Thank you. Yeah. ما أحكي لكم عن صراحة شعوري. تحس إنك صدق بالطبيعة، تحس إنك صدق أنت بينهم وفيهم. سبحان الله كيف واحد خاف. شفنا واحد خاف كذا طلع فوق، خايف واضح ليه الخوف. واثنين يطقون، أنا الرجال، أنا شيء غريب. سبحان الله. والأم كذا تبعد عن الناس، خايفة على أولادها. ما أحكي لكم. هنا واحد قاعد، هنا واحد يعني صدق الحين قاعد أتكلم شيء ما ينوصف صراحة. تجربة واو. سبحان الله. أنا هنا. سلام. لايك.